Let's make Turkey. ولك جعل ما حدا يعمل make غيرك. شوف لي اللوحات الفنية اللي بلشنا فيها من أولها. الله الله الله، جايب لنا اليوم ديك حبش شيف حسين، جايب لنا ديك حبش. متشوقين كتير نشوف النتيجة. الله عليك، فقشة وحدة كان مخلص الدنيا. هلا رح يشيل، شوف لي كيف رح يدعك الفرخة. الفرخة هلا مستمتعة بين ايديه، عم تقول له ايه دعكني، حسسني اني فرخة. شوف شو عم يدعكها، شو عم يدحش بمؤخرة الفرخة. الله عليك يا شيف حسين. الله، شو هاد؟ كستنة، جاب كستنة، جزر، ملفوف صغير، بروكلي. شو هاد؟ ما عرفت كل المكونات بصراحة. بطاطا، يا سلام عليك. كرز، جاب كرز، اها، تفاح، كأنه عم يحط زبدة بالتفاح. يا سلام عليك. الله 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 يا جماعة، شو هالشيف هاد؟ شو هالشيف هاد؟ شوف الفرخة كيف طلعت، يا ويلي على لونها وشكلها. بشطل لي ريالتي، بحببني بالاكل هذا الزلمة. Oh my God، يا ويلي يا ويلي يا ويلي، اقسم بالله حرام الواحد ياكل منها يا جماعة. هاي ما لازم حدا ياكل منها ويخربها، ما لازم تنخرب، ما لازم تنخرب. هاي لوحة فنية.